أهلا بكم في حكاية جديدة. سينا هي ممر الأنبياء وأرض الشهداء، وفيها كلم ربنا سيدنا موسى على جبل الطور، وعلى ترابها ضحى المصريين بأرواحهم عشان يحرروها من إيد الصهاينة. النهاردة مع بطل سطر على أرض سينا بطولات وأمجاد، وكان اسمه لوحده كافي إنه يرعب الصهاينة. أخذ أنواط الشجاعة 3 مرات، ونط الواجب العسكري مرتين، ونجمة سينا وعدد كبير من الأوسمة المصرية والعربية. النهاردة معانا أمير شهداء الجيش المصري في حرب أكتوبر. النهاردة معانا الأسطورة إبراهيم الرفاعي. لو عايز تعرف القصة فاصل وهنكملها. إبراهيم الرفاعي كان جده عبد الوهاب لبيب أميرالاي في الجيش المصري، ودي تقريبا توازي رتبة عميد دلوقتي. فنشأ إبراهيم في أسرة تحترم القواعد العسكرية والتقاليد بتاعتها، ده غير تدين الأسرة اللي أثر على سلوكيات وأخلاق إبراهيم الرفاعي. اتخرج الرفاعي من الكلية الحربية سنة 1954، وكان من الدفعة الأولى لأول فرقة صاعقة مصرية. كانت بداية الرفاعي مع العدوان الثلاثي على مصر سنة 56، لما شارك الرفاعي أهالي بورسعيد في الدفاع عن المدينة الباسلة دي. لكن تقدر تقول إن بداية الأسطورة الحقيقية للرفاعي كانت بعد نكسة 67. كان الجيش المصري طالع من هزيمة صعبة، وكانت المعنويات في الأرض، وكانت الناس محتاجة حد يرجع للمصريين ثقتهم في نفسهم من جديد. فتم الاتفاق داخل قيادة الجيش إنهم يعملوا مجموعة أو ينقوا مجموعة صغيرة من الفدائيين تكون دي بداية للمخابرات الحربية، ويكون قلبهم ميت عشان ينفذوا عمليات خلف خطوط العدو جوه سينا يعني. وتم اختيار إبراهيم الرفاعي عشان يكون قائد للمجموعة، أو يختار المجموعة ويقودها بنفسه. اختار الرفاعي في البداية مجموعة صغيرة من أبطال الصاعقة، وحدد أول مهمة للمجموعة دي يوم 4/7 سنة 1967، يعني تقريبا بعد شهرين بس من هزيمة 67. كانت المهمة اللي حددها الرفاعي إنه يحرم الإسرائيليين ولاد الكلب من الأسلحة والذخيرة اللي كان سابها الجيش بتاعنا، الجيش المصري، أثناء انسحابه من سينا. وفعلا قدرت المجموعة دي وتخفت فيها أزياء من البدو، ووصلوا لمنطقة الشيخ زويد، وفجروا قطر كامل كان محمل حوالي 1,000,000 صندوق ذخيرة، واترجت سينا كلها على أصوات الانفجارات لرعبة الإسرائيليين. وبدأت مع كل عملية يعملها الرفاعي ترتفع معاه روح جنودنا المعنوية، ويتسابق الجنود على الانضمام لمجموعة الرفاعي. بعدها بدأ الرفاعي يكبر المجموعة في أعدادها، اللي حط لها اسم 39 قتال، وعمل لها شعار راس النمر كرمز للمجموعة يعني. ولما الناس سألته عن الشعار ده قال لهم إن الشعار بتاع البطل أحمد عبد العزيز في حرب فلسطين، واللي قاد مجموعة من الفدائيين في الحرب ضد عصابات الصهاينة. كانت أول عملية للمجموعة 39 بعد تشكيلها إنها أسرت واحد اسمه يعقوب برونيه، وده أول أسير إسرائيلي بعد النكسة. عملت له كمين لمجموعة إسرائيلية في منطقة جبل مريم في قلب سينا. واتأثر الراجل ده في أول 68 إسرائيل نشرت مجموعة صواريخ أرض تهدف إنها تفشل أي خطة مصرية للهجوم على المواقع الإسرائيلية.
بعدها قام رئيس الأركان في الوقت ده، وكان الاسم العظيم عبد المنعم رياض، فقام باستدعاء إبراهيم الرفاعي وقال له: يا إبراهيم، احنا محتاجين صاروخ من دول بأي تمن عشان ندرس تأثيره على الأفراد والمعدات، لو الإسرائيليين فكروا إنهم يستخدموه ضدنا. طبعا ده كان طلب غريب جدا وتقريبا مستحيل، لأنه سهل تعمل عملية خلف خطوط العدو، تفجر، تقتل، تأسر جنود، تأسر ضابط، إنما تخطف صاروخ أرض. طبعا دي كانت حاجة صعبة جدا. لكن الرفاعي بكل هدوء قال للفريق رياض: علم وينفذ بإذن الله. جمع الرفاعي مجموعة صغيرة من رجالته زي إسلام وغلوش والسباعي والشامي وسمير نوح، وعدوا القناة على فلوكة. وفي ساعات قليلة كان الرفاعي هو ورجالته رجعوا محمل مش صاروخ واحد ولا 2، 3 صواريخ. تخيل 3 صواريخ حتة واحدة، رغم الحراسة المشددة طبعا ورغم المواقع الإسرائيلية الحصينة. الدنيا اتقلبت في الكيان الصهيوني، فعزلوا قائد كتيبة الصواريخ في سيناء. وفي مصر اتولدت أسطورة إبراهيم الرفاعي أو رجل المستحيل، وده اللقب اللي اطلقوه عليه القادة ورجالته في الجيش المصري. ومن ساعتها دب الرعب في قلوب الصهاينة، لدرجة انهم سموا مجموعة الرفاعي كتيبة الأشباح، وده كان اللقب الرسمي لمجموعته. 39 قتال. في يوم 8 مارس سنة 69 استشهد الفريق عبد المنعم رياض وهو بيتابع الموقف على الجبهة على نقطة متقدمة بيننا وبين الصهاينة، واستشهد في قصف مدفعي صهيوني. فالرفاعي قرر ساعتها انه ينتقم لمقتل القائد بتاعه، وحط خطة لاقتحام نفس الموقع اللي حصل منه الضرب على الشهيد عبد المنعم رياض، وكان الموقع ده في منطقة لسان التمساح. واختار الرفاعي ليلة 40 على استشهاد رياض، وعبر برجالته واقتحم الموقع واباد كل الضباط والجنود الإسرائيليين اللي فيه. كان عددهم حوالي 44. اتصدمت إسرائيل صدمة كبيرة جدا من ضخامة الخسائر، لدرجة إن إسرائيل قدمت احتجاج في الأمم المتحدة على العملية دي بحجة خرق اتفاقية روجرز لوقف إطلاق النار. بعد العملية دي زادت الضغوط على الرئيس جمال عبد الناصر عشان يوقف القتال بعد معاهدة روجرز، فتم الاتفاق ان الجيش يرفع ايده رسميا عن مجموعة ابراهيم الرفاعي وانها تتحول لمجموعة مدنية وملناش دعوة بيها. فتم تجريد المجموعة كلها من رتبهم العسكرية، وغير ابراهيم الرفاعي اسم المجموعة من 39 قتال لمنظمة سيناء العربية، وضم فيها الرفاعي مجموعة كبيرة من اهالي سيناء الابطال من المدنيين، وبقت المجموعة دي بتنفذ عملياتها بدون أي مسؤولية سياسية أو عسكرية على مصر. في يوم 5 أكتوبر سنة 73 تم استدعاء الرفاعي وأفراد مجموعته ورجعوهم للجيش مرة تانية، ودوهم إشاراتهم وراتبهم العسكرية واسمهم القديم 39 قتال. ومع بداية حرب أكتوبر تنقل 3 طيارات هليكوبتر الرفاعي ورجالته لمنطقة بلاعيم شرق القناة عشان يدمروا آبار البترول اللي هناك عشان الجيش الإسرائيلي ما استفادش منها. وفعلا ينجح الرفاعي ورجالته في تدميرها، وينفذ الرفاعي مع مجموعته عمليات في شرم الشيخ وراس محمد ومطار الطور، ويتجنن الإسرائيليين من الأشباح اللي بتضربهم وبتختفي. نروح بقى لآخر مشهد، وهو مشهد الختام في حياة البطل الأسطورة إبراهيم الرفاعي، ونخلي اللي يحكي لنا المشهد ده مشهد النهاية واحد اسمه أبو الحسن. وأبو الحسن ده واحد من رجالة إبراهيم الرفاعي وتلميذه. بيقول أبو الحسن: كنا بعد كل عملية كأننا بنتولد من جديد، فكنا بننزل
بناخد اجازة قصيرة ونرجع تاني. بعد الثغرة كنا مخلصين عملية، رجعنا الكتيبة وتوقعنا ناخد اجازة زي كل مرة، لكن لقينا الرفاعي صرف لنا سلاح مضاد للدبابات، وكانت الاوامر اننا نرجع الاسماعيلية. ولما رجعنا اتصدمنا من اللي عمله الاسرائيليين من الذبح وفتح البطون وهرس الجيش وهرس الجثث بالدبابات. كان اللي راجعين من الثغرة بيقولوا لنا انتوا رايحين فين؟ انتوا مجانين؟ واول ما قربنا من مكان اليهود نزلنا على رجلينا وسيبنا العربيات وشلنا سلاحنا وقسمنا الرفاعي 3 مجموعات وطلعنا فوق قواعد الصواريخ وهجنا على الإسرائيليين هياج الموت. قلنا بدل ما كده ميتين فخلينا نفتح عليهم أبواب جهنم، وبدأنا نولع في دباباتهم. الصهاينة بعد الصدمة قعدوا يدوروا مين القائد بتاعنا عشان عايزين يركزوا عليه، فلقوا الرفاعي معلق في رقبته 3 أجهزة اتصال، فعرفوا ان ده هو البطل بتاعنا او ده قائد المجموعة، فطلعوا له مجموعة كاملة من المدفعية. احنا اول ما شفناهم نطينا من فوق قواعد الصواريخ عشان نحمي نفسنا، لكن ابراهيم الرفاعي فضل واقف زي الاسد يضرب في الاسرائيليين، فرحت اقرب منه عشان اشده، راح زغدني في جنبي وكمل ضرب لغاية ما وقعت قنبلة جنبه فانفجرت فوقع متصاب. فأخذنا البطل إبراهيم الرفاعي على مستشفى الجلاء وهو في حالة صعبة جدا بين الحياة والموت. فجالنا الدكتور لقي الدم يغرق صدره، فقال لنا دخلوا أبوكم، فدخلناه غرفة العمليات ورفضنا اننا نخرج، فالدكتور زعق لنا فطلبنا منه اننا بس نودعه قبل ما نخرج، فقال قدامكم دقيقة. دخلنا له وبسناه في جبهته واخدت مسدسه ومفاتيحه ومحفظته، ما قدرناش نمسك نفسنا وانفجرت عيوننا بشلال من الدموع، لأننا عرفنا إن الرفاعي استشهد. ده كان يوم الجمعة 27 رمضان، وكان الله يرحمه صايم، لأنه كان بيأمرنا بالإفطار ويرفض إنه يفطر. اتسلمنا جثته بعد 3 أيام وكانت طالعة منه ريحة المسك. الله يرحم الأسطورة إبراهيم الرفاعي أمير الشهداء ويرحم شهداء في الجيش المصري. هنا وصلنا لنهاية الحلقة وكمان نهاية البرنامج، ودي كانت آخر حلقة في حكايات تاريخية لأبطال منسية. إلى أن نلتقي مرة أخرى في فكرة جديدة وبرنامج جديد إن كان لنا في العمر بقية. تصبحون من أهل الجنة وأحلام سعيدة.